موزايك فم تبع الموجة. الكعويج عسلامة مرحبا بيك. عسلامة مرحبا بك انت تيتا. مرحبا بي انا عايشك ميرسي بوكو. سافا كونتون ديتر ايتي والله الحمد لله يا ربي. مرحبا بيك. مازلت كي روحت لتونس دونك سا في بليزير ديتر بارمي فو. وين كنت؟ كنت في فرنسا. في فرنسا. Je viens de terminer mon année scolaire وتوا داكور. je suis ici. ممكن باش نلعب معاك لعبة صغيرة كيما السي في باش نعرفوك. حاول جاوبني بكلمة كهو تك تك. اوكي. اسم اللقب؟ ملك عويج. اسم الأم؟ أمينة. اسم الأب؟ عطايل. قداش عمرك؟ 22 سنة. شنو تقرا؟ 3D. 3D. أي. الرياضة المفضلة عندك؟ باسكيت. الفنانة الغربية المغرومة بها؟ بالنسبة لي ما نعرفش بريتني سبيرز. بريتني سبيرز. ما بطلت في بالك ما؟ لا مازلت عندي أمل. عندك أمل. قداش بلوكيت من واحد على انستغرام؟ ما نعرفش كيف نبلوكي. ما نعملكش بلوكي حتى حد. لا هم بلوكي حد. آخر عملة عملتها أمينة تغشت. ما كان هزيش على تليفون. واكثر كادو هديته للامينه فرحت. بورتري انا وياها. بورتري انت وياها. امينه أي. في اختي الوالده نتاعك أي. وجه لها تحيه كبيره. أي. انت عكسها هي ما تتكلمش ياسر. كيف كيف اللي هي في الميديا نقص في الاعلام ما تتكلمش ياسر. سي دي شوا. انت عكسها في الحكايه هذه. والله عكسها ومش عكسها. معناتها je vais avec le flow quand je me sens à l'aise et quand je me sens bien. معناتها avec les personnes avec qui je suis ما je suis pas contre. لا تختار وين تمشي؟ مش نختار ما هاني قلت لك الاكثريه وين نلقى راحتي وين جو مو سون فريمون جو مو سون à l'aise. دونك ماكش تلقى راحتك في كل شيء. بيان سور مانيش نلقى راحتي مي مش نختار زيدا. هكا نحكيو على دو مورسو في 2020 2021. 2 ديسمبر 2020 عندك تغنية لاموغوز 31,000 مشاهد على يوتيوب. ونهار 12 جوان 2021 توا موا 5400 كهو. وي بون مش نحكي ياسر على الارقام مي باغ كونت نسالك انك تفضل يقولوا لك ملكه اكاهو ولا ملك عويج كوتي موزيكا. الحقيقه كوتي موزيكا جو بريفير ملكه اكاهو. خاطر شان يوتيوب نتاعك باسم ملك عويج. باسم اي بون ولي كليب باسم ملكه. لي كليب باسم ملكه. معناتها جو بريفير كونت اون بارل دان كوتي ارتستيك. معناتها مانيش جو بريفير افوار جوست مون نو. معناتها اكاهو مون برينو. فهمتك. باهي يمكن نحل الكليبات نتاعك ونشوف نقرا ديما نعمل طالع على لي ديتاي الكل. نلقى ايترنيل اموغوز سورتيغا بيانتو من ديسمبر. قلنا برا تو يخرج بيانتو في مارس. من بعد خرج مرسو ثاني في جوان. لقينا نفس الجمله بيانتو. وقتاش البيانتو؟ باهي ايش نفسر لك البيانتو راهي déjà elle n'est pas évidente vu notre situation vu la situation de tout le monde en ce moment. Malheureusement معناتها اي عبد باش يختار انه يختار le moment le bon moment pour partager. Après tout, c'est un amour pour l'art, c'est une passion, c'est un partage avec le public. Donc, qui roule bientôt, alors ce n'est pas, c'est وين الوقت اللي يساعد العباد الكل. après tout انا جو سوي لا باش نفرح العباد. دونك الوقت مفتوح معناها ماهوش الوقت مفتوح. هو écoute انا j'ai sorti Éternelle Amoureuse. Tout de suite après c'est le premier single de mon album du nom d'Éternelle Amoureuse. Après Éternelle Amoureuse قعدت طلعت لفرنسا pour mes études. Je suis venue exprès في تونس pour باش نجم نصور le clip toi et moi directement بعد toi et moi et ça a pris du temps. Alors un clip tu sais très bien c'est pas moi qui vais le dire. ياخذ وقت et vu notre situation معناها احنا نهار الكليب راهو نصوروا و y avait le couvre-feu. Il y avait beaucoup de problèmes. يعني جاري الوضعيات حاب تقولي. ملكة نجم نحطك في إطار أو كادر هكا متاع مغنية بوب R&B. شنو هي الكاتيجوري متاعك؟ Catégorie, en fait, je ne veux pas me... Écoute, dans les débuts, on va dire, quand tu essaies de te bloquer des catégories, après tout, je suis là, je commence, je suis là pour tester, pour voir ce qui me va, pour voir où je suis à l'aise. Donc, catégorie, je suis très ouverte. Je ne suis pas encore dans ça. Je suis dans une phase d'expérimentation. Je suis là. مش نجرب. je me trouve, on va dire. قاعدة نفهم تلوش في روحك.
là où je fais روحي dans un certain sens oui bien sûr خاطر اي عبد au fur et à mesure avec les expériences avec اي حاجه تتعدى في حياته مثلا éternelle amoureuse c'était une façon de m'exprimer toi et moi aussi elle n'est pas différente d'éternelle amoureuse mais c'est une autre facette une autre phase d'une vie c'est pas des catégories je suis pas مانيش هوني لاني نعمل la pop بركة la électro بركة لا je suis là pour me trouver باهي نحاولوا نحكيو شويه بالعربي باش الناس نجموا يفهمونا خاطر انت فرانكوفون برشا ميم حتى غنيتك باللغه الفرنسيه باش تقعد تغني بالفرنسيه ديما Il y aura 2 chansons en arabe inchallah في mon deuxième album بالفرنسيه والله بي الحاجه ذي نحب نقولها وعندي برشا ديجا j'ai eu quelques remarques par rapport à ça سامحني مره اخرى مانيش نعمل فيها بالعاني راهو je m'exprime comme خاطر تعيش في فرنسا واستانست زاد انك تحكي بالطريقه هذه مش حتى نعيش في فرنسا لازم يفهمك صحيح عندك خاطر مش ناس كل تفهم باللغه الفرنسيه صحيح عندك الف حق وانا هاني قلت لك اللي بارفوا ما نعملهاش بالعاني مي نحاول باش نحكي كان بالعربي ريتم مش متعود عليه الجمهور التونسي 5000 مشاهده كاو تشوف روحك عملت لو بون شوا عملت لو بون شوا وي je suis fière باللي عملته bien sûr أول حاجة ثاني حاجة toi et moi صحيح ce n'est pas ça diffère mais ديكالي على الآخر على الأغنية على الشيء اللي نسمعوه اللي متعودين عليه أنت تسمعها؟ أنا سمعتها؟ عجبتك؟ وي ممكن خاطر أنا نسمع غير ما يسمعش فما اللي يسمعوا وفما اللي ما يسمعوش في أي سي بارتو اكيد في البلايص الكل مش معناها على خاطر فما عباد ما تسمعش كو فما عباد معناتها فما عباد عجبتهم toi et moi فما عباد ils se sont retrouvés dans ça فما عباد معناها ils m'ont dit que pour معناتها une fois معناتها c'est très nouveau معناتها لو في une artiste تونسية تعمل في الحاجة هذه معناها pourquoi catégoriser وهذا راهو ça je l'ai toujours dit في les interviews الكل راني je suis ici pour m'exprimer. Rahou l'art, un artiste ne peut pas vivre sous oppression. Il est là pour s'exprimer avec de la musique. Et là, je m'exprime avec de la musique, de la danse, du théâtre, basket, اللي تحب. معناها باهي في الباسكت؟ حقيقة متاع ربي في بالي سافا. سافا ورثها على الوالد؟ مع شكون؟ والصوت ورثه من عند الوالدة. تسا؟ باهي خليني نرجع شويه اخر على الصوت اما كليبك الثاني برو اكثر من الكليب الاول في خدمه كمان كنت تحكي شويه على لي كونديسيون نتاع الكليب وحتى ليستوار نتاع الكليب خاطر ساعات نضيع نحب نفهم ساعات نضيع معناها كي نركب لي بارول على التصويره ساعات ما نفهمش toi et moi la plupart des gens pensaient que toi et moi c'était dédié à une personne en fait الحاجة الباهية اللي في toi et moi c'est que العباد اللي يسمعوها ils peuvent s'identifier à par exemple عبد للعبد أنا toi et moi تمثل لي l'évolution artistique نتاعي en gros برشا عباد معناتها ce que j'ai voulu montrer في toi et moi c'est que مريتها c'est la Molka de Carthage oui c'est l'évolution de mon premier pas معناتها دو انا وين كارتاج وقت اللي طلعت مع مينا فخت على ركح كارتاج وكانت لك اصعب لحظات حياتك يظهر لي هذيك اقوى لحظات حياتي على خاطر معناتها اتر فاس ان بوبليك de Mina déjà, de Mina Fekhet, et le premier passage, bien sûr, et le premier, imagine un artiste, alors je n'ai jamais fait de scène, devant Carthage, donc c'est métaphorique, toi et moi, c'est l'évolution, voilà, artistique, c'est très, شو اسمها باللغة العربية؟ تعبير مجازي، حاجة مجازية معناها. حاجة مجازية. شو اسمها؟ حاجة شنو؟ مجازية فوالا. أبار هذايا الكليب كما كنت تحكي عليه أنت توا على القصة نتاع الكليب، لكن كي نقرأ لي كومنتير برشا نقدوك زاد ملكة وقالوا هكا بين ظفرين انه انت دخلت خاطر بنت امينه فاخت انت دخلت خاطر بديتها بالعراء وحاجات كيما هكا. شنو تجاوب الناس هذوما؟ نجاوب الناس هذوما شنو نجاوب الناس هذوما؟ والله سي كيستيون. اقرب لي شويه الميكرو سامحني.
خذ شويه وقت. C'est une question très très importante. برشا عباد كي هبط واي موا قالوا شبيها هبلت سايبت خي صار لها باهي راهو تواي موا سي une liberté. هذا أول حاجة. Je suis libre de faire ce que je veux. Je suis libre de m'exprimer comme je veux. Je suis une femme tunisienne et je réclame haut et fort ma liberté. هذا أول حاجة. ثاني حاجة les commentaires que j'ai reçus par rapport à nous le clip qu'il était un peu plus osé que Éternelle Amoureuse, que تبدلت على Éternelle Amoureuse, que شبيها صار لها. ليه راهو toi et moi, le personnage que vous voyez dans Toi et moi, il était là quand Éternelle Amoureuse était là. معناها راني لا تبدلت لا ملكة هي ملكة لا لكن تسيبت. بدلت في التعبير نتاعها. ملكة هي ملكة فاز في حياتها تعديت. Elle a choisi de s'exprimer comme ça. داكور. C'est tout. C'est في ce que الأغنية في الأغنية زاد سامحني قاسيت عليك. لا، في لا، الأغنية تواي موا ثم ميلودي فيها شوية الروح الشرقية. j'ai- من الأول كي نسمع تعرف شنو تفكرني؟ تقول عليه ميلانج ما بين شكون أما بي بي ام طايح برشا. قل لي كان غلط ولا؟ Magnifique. Ben, صحيح c'est مش بي بي ام طايح شوية mais ça diffère quand même. C'est اي بعيد برشا البي بي ام على Le- شكون. voilà, مي c'est- الموندو هو بيدو. le monde où on va dire oh bidou. Déjà je tiens à remercier Benjamin. مهم. C'est lui le producteur de le morceau Toi et moi. Celle qui a écrit aussi les paroles de cette très belle chanson, Céline Chkili. Je les remercie infiniment. Ça a été un Tellement honneur les de Barcha. travailler avec Ouais. eux. Et وبنجامين زاد فرنسي. sûr. Donc toi et moi, on va dire file le monde avec eux, mais elle se تبعد شوية. نفهم من الأغنية تواي موا إنه ليدونتي نتاع الألبوم L'identité dans l'album. أي. hein. قريبة برشا من تواي موا ولا L'identité- جوست افون غو. C'est un avant-goût. C'est un avant-goût. Rit, je suis à mon deuxième album. Là. Je tiens à le dire. Réellement, je suis à mon deuxième album. Je vais presque le terminer. Le premier album, Rahou, c'est un... En fait, Rit qu'il fait. بالحق والله شوية Éternelle شوية. Amoureuse, c'est l'album. Les morceaux, on va dire, يشبهوا لبعضهم وما يشبهوش لبعضهم. فهمتك بي صوتك ممتاز برشا وهذه حاجه معناها مشات برشا ناس. انا مانيش اكسبير في الموسيقى مي نسمع كيما العباد الكل كيما التوانسه الكل. اليوم في الشان يوتيوب نتاعك براتيكمون عندك 2800 كاو و تخمم ديجيتال ولا نخمم ديجيتال بيان سور نخمم. شكون مازال ما يخممش بالشوا ديجيتال هذايا نتاعك توا كيفاش باش تصنع بوبليك؟ دون كيل سونس بالشوا زيد فصلي انت تعرف البوبليك توا وين ماشي براتيكمون قولي الذوق انت. العام. انا ما نقولش قولي مانيش انت. بورت بارول نتاعهم. بالحق اما نقول je انه veux برشا savoir. مثلا نحن نمشيو ياسر للراب ايه نمشيو نسمعوا زاد لي كولابوراسيون بين الراب وبين الوتري خلينا نقولوا هكا ايه ما بين البنين. هذا توا هذه التوندونس توا اللي موجوده على يوتيوب. ملكه طلعت بستيل واحد اخر بعيد كاريمون يشبه لها je كان suis là pour لها. lancer كيفاش non. باش تربح جمهورك؟ انا je suis là pour lancer une guerre artistique. والله c'est vrai je suis là pour lancer une guerre artistique. Et ben Guerre. une guerre artistique oui bah c'est ديفي ما بالنسبه تع- ليك انت؟ Bien sûr que c'est un défi. Déjà que je serais fière Mhm. déjà de représenter ma catégorie, de représenter l'artiste que je suis. Et je ne suis pas là pour, on va dire, je suis là pour faire ce que j'aime. Mhm. أنا راهو نعيش بالموسيقى ما فماش ظهري معناتها لا ceux qui m'entourent عائلتي وصحابي يقولوا لي نفس شوية نحكيو معناتها حياتي كوميدي ميوزيكال pour être honnête avec vous et ça on me le dit اكثر souvent. مره حكيت وقلت انه الوالده لا ديفا امينه فاخر شجعتك برشا على الموسيقى وهي اللي حابه تدخل الموندو هذايا. شجعتك على ستيل هذايا ولا لا؟ شجعتني على الحاجة اللي نحب نعملها مهما كانت مهما ما كان. قالتلكش لا وعلاش مشيتش هكا ولا هكا؟ Elle respecte mes choix artistiques avant tout et ça c'est ce que j'adore chez elle. تشاورها؟ تشاورها بيان سور ناخذ رايها نحكيو نقول لي انصحني هذيك سي حاجه ما تحكيش
معناها بالحق c'est vraiment intime entre une mère et Bien une sûr, fille. bien sûr. معناها مش نحي le للببليك. côté artistique. معناها je parle aussi à ma mère. معناتها on enlève un peu le côté artistique. ما يسالش. راهو سي اوتوماتيك مش فما امينه لا ديفا وملكه لا شانتوز وفما امينه الام وملكه البنت. اكيد مش Voilà. خلطوا الحاجات مع بعضهم الكل. سي ما اكزاكتومون يجيش. سا دونك كيما انا شو نقول لك انا بنايه نسال امي دونك سي لا ريبونس ا تا كيستيون. لو كان ثم حاجه تاخذها مع عند الديفا شنو تنجم تكون؟ صعيب سؤالك بالحق صعيب على الاخر فما برشا حاجات نحب ناخذهم. اعطيني اهم حاجه. مش ناخذهم مي elle m'inspire beaucoup راهو comme chaque artiste je m'inspire de معناتها je m'inspire des artistes اللي يعجبوني اللي نحسهم يتسيبوا كي يغنيوا واللي كي الحاجه اللي ياسر تعجبني فوالا قلبت العينين. قلبت العينين. قلبت العينين quand كيفاش tu peux reconnaître والله العظيم والله كيفاش تنجم تعرف quand un artiste est en transe. حل الفيديو بتاع ماما وانا بدي عندي منها روح حاجه مش بالعاني قلبوا عينيا هكا. لازم نشوف الفيديو. اسمع عملوا سكرين شوت هذايا وتولي فيغال ونعمل. باهي لو كان ثم حاجه انت وامينه فيها عكس بعضكم. زوز عنا راس صحيح. كيف كيف؟ اي أما ما عكس ليه بعضكم. ما مهم. نعش مهم. في الجلاس ما هي فما تاكلش كيس ولا ما تاكلش بيستاش. داكور في الحاجات هذوما اي معناها. في حاجات هذوما باقي كل حقيقه نقول لك حاجه صحابي يقولوا لي صحابي اللي يعرفوا ماما يقولوا لي كوبي كونفورم كوبي كونفورم في الطبيعه تي بابا شبه لامك شبه لامك شبه لامك تو ظهر لي تشبه لامك تشبه لامك تشبه لامك. لو انت اليوم تعتبر روحك محظوظه خاطرك بنت امينه فاخت؟ سور سي اون كيسيون. لو كان ما جاتش امك اسمها امينه فاخت كنت نجم تكون هنا؟ انا محظوظه اللي امي اسمها امينه بوان. انا محظوظه اللي عندي ام قليل شكون ياخوها معناها يسمي معناها يقول اي انا محظوظ خاطر امي كذا وكذا ولا بابا كذا وكذا. ثم عباد يحبوا يبعدوا منها. اسمعني نحكي شو انا محظوظه لامي امينه فخت محظوظه لامي امينه محظوظه لامي يمينه محظوظه لامي ماماتي سي ان تورا. معناتها ديما العباد تسالني الاكثريه كوتي ارتستيك كوتي ديما معناتها كل ما نجيبو ننساو لوما ونركزوا كان في انت محظوظه على خاطر بنت امينه فاخت خاطر بنت اي محظوظه وي خير فوالا سكروا الدوسي هذا فا بور تو. نسكروه برافو أي، الدوسي voilà. جو سوي تري فيير أنا سكرناه تري هون. اونوري ديتر لا في انا سكرناه هون سكرناه فا بور تو. هكا هاو. انت ومين نجم نلقاوك في غنايه مع بعضكم في الالبوم الجاي ولا الالبوم هذايا؟ لا هكاك ما نجمش نقول لك لا في الالبوم هذا لا في الالبوم الجاي. حتى كان فما حاجه انا ومينا سخا قنبله باش تطرشق ما باش في قبال حتى حد. وقتاش باش تجي القنبله؟ لا هكاك عاد بيناتي وانا ومينا 2021 و 2022 ما نقولش 23 ما نعرفش. الالبوم الثاني ولا الالبوم هذايا؟ لا والله زيد شوي مازال شويه. نزل. به ثم البوم عام جاي اي فما مون دوزيام البوم عام جاي ان شاء الله. حاضر ما كان عندك سكولات في مخك هكا فاهمه وين ماشيه العمليه؟ في دون كيل سانس فاهمه وين فاهمه الالبوم شنو هو الديريكسيون ارتستيك اللي تمشي فيها ولا ديريكسيون مش معناها التصنيع نتاعك؟ التصنيع نتاعي فهمتها بالكدا انا شو جو في prochainement des entrées mon deuxième album déjà ما حاجه نحب نقولها اللي هي j'ai un cadeau aux gens et aux personnes qui me suivent. Inch'Allah, je vais bientôt filmer un live set اللي باش يكون فيه un mélange de mon premier album et de mon deuxième album. تري بيان. وقتاش هذايا؟ نزل شويه؟ شهرين ثلاثة أربعة. تغني لي شويه بجاه الله يحب اسمعني. وبجاه الله يا حب اسمعني. كاو كاو. ميرسي بوكو مولكا. Merci à vous. يعطيك الصحة. نخليك كلمة للببليك. Je tiens à remercier Sarah, la team de Eli. C'est grâce à eux que toi et moi a été là. Et l'abed اللي خدموا معايا بالحق c'est des gens juste magnifiques. C'est des gens qui croient en eux. محظوظة على الآخر اللي أنا
خدمت مع عباد qui sont عرفتك اللي l'âme d'artiste elle est là et ça ne se retrouve pas malheureusement. باهي نبوس العباد اللي تتبع هو يعمل لي ازر برافو مو خاطر موعد الاخبار ضحتوا ما يسالش بربي يحط كاميرا يا كوثر ما عادش عندنا وقت نبوس العباد الكل ميرسي دو مو سويفر جو عندكم ان شاء الله محضرت لكم برشا جديد ونبوسكم برشا عيدكم مبروك وبربي اعملوا لي فاكسان غدوه وردوا بالكم على رواحكم والبسوا بافيت وهكا نحب العباد الكل ميرسي مولكا اللي كنت بحذانا اليوم ميرسي بوكو